ثانية واحدة معلش، ثانية واحدة بس. هو انت معلش هتخلينا نصوره كده؟ اه ايه هو انت خلصت كده خلاص؟ اه ايه يا عم، هو ده منظر عريس يوم فرحه؟ بعد اذنك يا باشا. بعد اذنك مين مشكلة اتفضل. طب بص كلمني انا كده، ده منظر عريس يوم فرحه؟ هو انت مشيته ده منظر عريس يوم فرحه؟ منظر عريس من فرح. منظر عريس يوم فرحه ايه يا عم؟ امال ايه نرويجي و2 مليون متابع ودخل لي وفلوس قد كده عشان تطلعني كده؟ لا والله. اه انت شكلك وحش. شكل مين اللي وحش يا عم؟ قلة ده ربنا منظر نعمل واحد ايه؟ شكله وحش. ده من تاي هاوس البدله دي على فكره. ده انا صارف ومكلف. انت فاكر ايه؟ صارف ومكلف؟ صارف ومكلف. طيب اعمل ايه طيب؟ ايه اللي تعمل ايه يا عم؟ اديك فلوس قد كده عشان تطلعني شكل حلو. ده منظر عريس. انا هعمل ايه دلوقتي؟ انت اللي حللي، انا اللي اعمل ايه؟ حللي، ده يوم فرح. حللي، ده منظر عريس. ده شعر يعني. طب مش عارف والله اعمل ايه. لا يا اخويا اتصرف، مش بتاعتي والله. بتاعتك ده انت النرويجي ولا ايه؟ لا مش نرويجي. امال ايه يا عم؟ بص هنا كده. ايه رايك يا باشا هسيبني طيب. يلا